السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. صباح الخير عليكم حبيباتي، صباح الهمة، صباح النشاط، صباح الخروج، الهملة البنات، الهملة الهملة الهملة. بصح معليش البنات، l'essentiel راح نعتلكم واحد المحل يا البنات انا ما كنتش نعرفه، mais كاين بعض المشتركات تاعي اللي قالوا لي هذا مريم كيتس، انا ما كنتش نعرفه البنات. يعني صراحة لله المحلات اللي نعرفهم راني نصورهم لكم، اللي نكتشفهم جدد bien sûr تاني يكون les prix تاعهم raisonnables راني تاني نصورهم لكم. يقول لك خير من فاد واستفاد البنات، تسمى انا الحاجة اللي نستفاد منها راني نفيدكم بها bien sûr البنات. لهنا شوفوا الخرجه اللي نعتها لكم، راني صورت لكم الطريق parce que بزاف ناس ما يعرفوش الطرق. لهنا اللي تدخل على السماره تخرج direct للجامعة trois، واللي جاية من البلاد تخش على الجامعة trois، واللي جاي من اي مكان جامعه trois هي الدخلة. انا صورت لكم الدخلة تاع جامعه trois. Voilà هذه الطلعة تاع الجامعة تاع الدخلة تاع nouvelle ville. امشيو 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 امشيو. وصلتكم منين المول. هذه ها هي ال rond-point تاع قادري يا البنات، تاع ال polyclinique تاع قادري. هذه ال rond-point كي تطلعي قد قد كي تخرجي للسماره، كي تهبطي قد قد كي تهبطي للكوسيدار، تروحي قد قد تروحي للريتاج مول. هذه ال rond-point تاع قادري. راح تكملوا directement لهنا. دوك نعت لكم الدورة تاع المول ما تدوروش جهة المول البنات. شوفوا circulation اي ان normale circulation البنات، واني حاكمه بيد نسوق بيده la toute option، ما تخموش l'essentiel البنات. لهنا ها هي شوفوا زي ماش هاي منا الدورة تاع ريتاج مول. لا ما تكملوش في الدورة تاع ريتاج مول، نتوما حتكملوا directement زيدوا تفوتوا ال rond-point هذيك تاع l'intersection تاع الترامواي تاني، تزيدوا تفوتوها، تفوتوا الاقامة الجامعية، ودوك نقول لكم كيفاش تكملوا. Voilà البنات لهنا هاكو سان تيفي، هذا هو السان تيفي تاع المدينة الجديدة. نفوتوها البنات، نفوتوا ال rond-point هذيك، نفوتوا الاقامة، طريق الاقامة تما تحكمي هذاك ال couloir اللي فيه deux voies، طريق تدي وطريق تجيب، انت تمشي direct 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 البنات. Voilà الطريق تاعو او جاي على الطريق بعد، هو تما المكان تاعو راهو جد سهل البنات، جد سهل. تروحي في البوس، تروحي في تاكسي، تروحي في اي حاجة راح يحبسك حداه. هذه هي. هنا فتنا الإقامة جامعية، فتنا هذاك supérette تاع عالم دار ولا عمر دارك ولا الله ما تولهت له. ها هو مريم كيتس البنات. Voilà اللي هنا البنات، ها هو مريم كيتس من برا. هذا هو الحانوت اللي ديتكم ليه يا البنات، عنده واحد الحوايج تاع الاولاد، واحد الحوايج تاع النساء. يعني شوفوا تدخلي لتما تبقاي لتما ما تخرجيش. لهنا البنات مانيش انا اللي قاعدة نصور، لقيت طفل يخدم لتما، قلت له voilà voilà voilà، قالوا لي صوري لنا مريم كيتس، قال لي عليا وتفضل هاتي لي التليفون، عطيت له التليفون. علاش عليكم البنات، صوري لكم الحانوت من A jusqu'à Z. تبعوا البنات les prix. شوفوا هذه مت عليها، هذه ما كنتش هزه معايا، حبيت نشريها لبنتي 250 الف البنات، مقطنه من داخل. تشوفوا هاني حطيتها لكم déjà في les photos البنات في الفيديو الاول، اللي ما شافش يشوفهم في الفيديو الاول. لهنا قلت له المهم ركز لي على les prix، ركز لي على الحوايج تاع الاولاد الصغار. هادو 175 الف البنات، يهبلوا يهبلوا qualité. كي نقول لكم qualité qualité، شوفوا شوفوا قدم لكم ال tissu وقدم لكم من داخل، شوفوا كيفاه مقطنين هادو. انا هادو تقدري تلبسيهم mixte البنات، انا والله نلبس لبنتي هادو ونلبس لها تما كتعود بحال لابسه sport، لبس لها هادو، ولبني ثاني نلبس له، تسمى تقدري تلبسيهم mixte. لهنا شوفوا les vestes تاع الاولاد، les vestes تاع البنات. شوفوا قدم لكم les prix normalement، قلت له قدم لهم الكلش، الصبابط، les babouches، les survêts تاع النساء، بيجامات. المهم البنات شوفوا صورت لكم وانا واش شريت، اني حطيتها لكم في اخر الفيديو. يعني ماذا بيا تكملوا الفيديو حتى للاخير البنات وتشوفوني واش شريت. حوايج بزاف ملاح، لحقت على شي اللي لحقت عليه، دوك نعت لكم معاه في الاخير واش شريت. Les pulls هادو تاني بزاف ملاح، اني شريت pull منهم لبنتي، دوك نعت لكم وين اللي شريت لها في الاخر. ما تنساوش البنات تكملوا la vidéo من الاول للاخير، وما تنساونيش ب j'aime و petit commentaire البنات للتشجيع فقط. فرجة ممتعة حبيباتي، وركزوا مع les prix وركزوا مع الموديل وديروا capture على كل حاجة عجبتكم باش كي تروحوا تلقاوه directement. هذه هي البنات، ما تنساونيش البنات petit commentaire الله الله وال like هذيك. هاي البنات فرجة ممتعة. دوك نعاود نرجع لكم في الاخر تاع الفيديو باش نقول لكم واش شريت البنات. البنات، هاني استرجعت لكم. لهنا هذا واش شريت انايا، اصلا ما كنتش حازه معايا بزاف، c'est juste رحت على جال البيجامات هادوك و les babouches. و finalement البنات ما بقاوش بزاف، و les modèles تاعهم يعني بزاف اللي معجبوني تاع الصح هكا يعني خلاصو. Mais bon، جبت هادو في زوج جاوني روعه يا البنات، روعه، ما همش تاع 100,000. Qualité تاعهم top، la finition تاعهم top، القماش نتاعهم هايل هايل وحنين، القطيفه الحنينه خلاص هذيك والخفيفه، مش هذيك اللي تقلق. L'essentiel البنات، انا شريت deux babouches، شريت هذا ال noir وشريت هذاك ال rose، بزاف هايلين وجايين مقطنين بزاف من داخل هكا شغل كي تاع الكبش، هذاك الصوف تاعهم يهبلوا يهبلوا البنات. 50,000 50,000. انا خيرت هادو في زوج، دوك نقول لكم علاوه. هذا هو ال pull اللي شريته لبنتي، parce que شريت لها Converse داك النهار في ال rose، راني صورته déjà معاكم. حبيت نشري لها هذا، ها هو يدير ب75,000. الواحد تاعو يهبل، الصوف تاعو مليحه، élastique، ما يديرش البش. شوفوا زي ماشي يهبل يهبل البنات، ب75,000. و même هادو هاني قلت لكم ب50,000 50,000. شوفوا كيفهم دايرين من داخل، عجبوني، شتي كي تدخلي رجلك فيهم تحسي بالحنانه هكا تاع الصوف هذيك، ويهبلوا يهبلوا البنات. L'essentiel، ودرك نزيد نعت لكم. نحطو التريكو من هيه. وشريت البيجامات الموف هذه، اني صورتها déjà في الفيديو الاول، اني حطيتها في les photos البنات. لبستها كي نقول لكم روعه روعه روعه، في غاية الروعه، كي تلبسيها تهبل تهبل تجيك شغل style جديد، la couleur تاعها top، la couleur top البنات. هذه يعني كيما قلت لكم دير ب100,000 البنات، هذه ب100,000. دوك نصورها لكم، نحطها لكم صورة خير، دوك نصورها لكم في الأخير، نعاود لكم نصور لكم باش تبان لكم مليح. عفوا، surtout بالنسبة للخياطه تقدري تهزي الموديل هذا تاني وتخيطيه بزاف تاني مليح. عليك تشري القماش برك، وبصح القماش هذا ما ظنيتش تلقايه، parce que قماش بزاف حنين وبزاف هايل، وراهي تاع التركة البنات، ماهيش تاع لهنا local، اي بزاف هايله. دوك نزيد نعتها لكم في الاخر، تبعوني للاخر، دوك نعتها لكم في صوره يعني تكون واضحة. لهنا راني نجبد معاكم في الشكاراني هذا وين دخلت للدار، راني قاعدة نفرغ البنات حداكم واش شريت واش ما شريتش. هذه هي البنات، شريت هاد la couleur ال vert البنات، تهبل تهبل، عجبتني تاني. Voilà، دوك نعت لكم ال pull تاعها. هذه جاية ب la fente من تحتها في سروالها، la fente على الجنب، تمع الجنب هذا والجنب هذا، بزاف هايلة. انا كنت حابة نجيبها في الغوج، تاع ما لقيتش الغوج، انا نموت على ال rouge، mais ال vert هذا والله ما عندي خلاص ال vert هذا، هيا قلت والله ن profiter ديتها في ال vert. هذه شريتها مع ال babouche هذاك ال rose. والاخرى هاي لهنا اللي قدمت لكم لهنا ال ticket قداه سلكت 375 الف. Imaginez، زوج بيجامات، زوج بابوشات و pull البنتي. ها هم بيجامات زوج ب200,000، و les babouches زوج ب100,000، وتريكو 75,000. هاني دهنا درتها لكم تفصيلية البنات، صورتها لكم من مليح باش تشوفوها très bien. شوفوا كيفاش تخرج مع ال babouche هذا، تجي هايلة البنات. حبيت نجيبو في ال blanc parce que عندي déjà ال blanc هنايا ال babouche بويض، حبيت نجيبو فيه هذا باش نكاسيها شوية هكا مع surtout في ال noir. شوفوا تجي top top top. علاش عليكم، شوفي البسي وقلشي روحك ب100,000 برك البنات، ب100,000 ب100,000 هذا مكان. تسمى كي تدي tenue complète راس العام الله الله وتلبسيها، ها هي ب150,000. قلشي روحك، هذا مكان. هذا واش نقول لكم البنات، la finition تاعها مليحة وتشوفي مليح. اما الثانية البنات، هذه انا قلت لهم نخرج بيها، عجبتني، قلت لهم هذه نخرج بيها نلوح فوقها ال veste الله الله وال training ونولي ندي بنتي ونجيبيها. عجبتني مت عليها والله، لبستها شوفوا جاتني شوية serrée، كان راني صورت لكم كيفاه جاتني. جات top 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 البنات، جات روعه، ما تبانش تاع 100,000. انا هذه كون رحت لقيتها في بلاصة اخرى ويقول لي 250 300 كنت نشريها ونروح normal وانا قانعه والله يا البنات. بصح ب100,000 راهي ال prix تاعها راهو très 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 raisonnable ومليحه مليحة على الاخر. ال pull تاع بنتي هاهو. هذا ما كان البنات، هذا هما المشتريات اللي شريتهم. نتمنى عجبتكم la vidéo وفتكم ولو كان بشويه، واللي تحب تشري حاجة تزرب، المحل راهو معمر بزاف، بصح السلعة راهي تخلص بالخف. شكرا حبوبتي على المتابعه، ولقد الخير ان شاء الله في فيديو اخر. مع السلامه.